اهلا بيك في دليلك الشامل لتعلم الشطرنج. لو انت قبل كده اتفرجت على فيديوهات شطرنج او سمعت عن الشطرنج او شفت ناس بتلعب شطرنج وحبيت انك انت تتعلم اللعبه دي، فان شاء الله في الفيديو ده انا هعلمك ازاي تبدا شطرنج من الصفر للاحتراف. او لو انت اتعلمت ازاي بس تحرك القطع بس ما عندكش اي خطط او تكتيكات تساعدك في انك تكسب ادوار شطرنج كتير، فان شاء الله في الفيديو ده انا هشرح لك ازاي تلعب شطرنج من الصفر وتتعلم تكنيكس واستراتيجيات وخطط تساعدك في انك تكسب ادوار، او انك انت لما هتيجي تتفرج على اي فيديو شطرنج تبقى فاهم 90% من اللي بيتقال في الفيديو ده، ويبقى عندك القدره انك تلعب وتكسب ادوار. ان شاء الله في الفيديو ده هشرح لك من اول ازاي تحرك القطع بتاعه الشطرنج، او انك انت ازاي تبتدي تلعب لعبه الشطرنج دي، وايه لعبه الشطرنج وعباره عن ايه، لغايه ان شاء الله ما هقول لك على خطط وتريكات وتكنيكس هتساعدك في انك تكسب الماتشات، واساسيات الكش والكش مات وازاي تعمل كش مات بالقطع اللي معاك. فلو انت عارف ازاي القطع اوريدي بتتحرك فانت ممكن تعدي الجزئيه دي وتبتدي تخش على التكنيكس او الاستراتيجيات والخطط اللي انت ممكن تعملها عشان تكسب الادوار. فالفيديو ده ان شاء الله هيبقى يعتبر من الصفر لغايه ان شاء الله ما يبقى عندك القدره الكامله انك انت تفهم وتلعب ادوار شطرنج كامله. وفي اخر الفيديو هديك شويه نصايح تساعدك في انك انت تكسب ادوار شطرنج اكتر واكتر، وبعد كده هقول لك على خطه تدريبيه تساعدك في انك انت تطور مستواك. ولو انت عجبك الفيديو في اي لحظه من اللحظات ما تنساش انك انت تعمل سبسكرايب للقناه وتعمل لايك عشان ينتشر لاكبر عدد ممكن من الناس. يلا بينا نبتدي على طول. اول حاجه، رقعه الشطرنج بتتكون من 64 مربع، مربع ابيض ومربع اسود، او مربع ابيض ومربع اي لون تاني، ممكن يبقى بني، ممكن يبقى اسود، ممكن يبقى اخضر، ممكن يبقى اي حاجه. كل مربع من دول بيبقى ليه اسم معين. هتلاحظ ان في تحت شويه حروف A B C لغايه H، وعندي ارقام من 1 ل 8 عشان كل مربع من ال 64 مربع ده يبقى ليه اسم. يعني مثلا لو جيت دوست على المربع ده هيقول لي ان المربع ده اسمه C5. طب عرفت منين؟ لان انا نزلت تحت لقيت حرف السي ومشيت شمال لقيت الرقم بتاع الخمسه، فبالتالي اسمه C5. طب مربع زي كده هنزل تحت هلاقي جي، وهمشي شمال هلاقي رقم 7، فبالتالي المربع ده اسمه G7. الحاجه الثانيه، ازاي ممكن احرك القطعه؟ انا عندي 7 قطع مختلفين، كل قطعه تتحرك بشكل مختلف خالص عن القطعه الثانيه. فتعالوا نبتدي. اول حاجه بالقطعه الاولى وهي اسمها الطابيه. الطابيه دي تتحرك في خطوط مستقيمه. خطوط مستقيمه يعني ممكن تتحرك لقدام، ممكن ترجع لورا، ممكن تروح شمال، ممكن تروح يمين. فهي كده ممكن يبقى لو عديت المربعات اللي ممكن الطابيه دي تروح هتلاقي ان هي ممكن تروح في 14 مربع. والطابيه دي لو في اي حاجه في طريقها فهي ممكن تاكلها. يعني مثلا لو حطيت عسكري هنا فالطابيه دي ممكن تاكل العسكري ده بكل بساطه. بس لو في عسكري هنا الطابيه دي مش هتعرف تموته، فمحتاج تعمل خطه عشان تموت العسكري ده في خطوتين. فاول نقله هتلعب دي، وبعد كده لما الخصم بتاعك يلعب فساعتها انت هتاكل البيدق ده او هتاكل العسكري ده. او ممكن تيجي من المربع ده وبالتالي تروح تاكل برضه في الجي 2 البيدق ده. وبكده انت بقيت قادر ازاي تحرك الطابيه. بعد كده نخش على الفيل. الفيل اللي هو القطعه دي، ولاحظ بقى معايا ان الفيل ده بيتحرك في حاجه اسمها الاوتار. الاوتار معناها ان هو ممكن يمشي في الوتر زي حرف الاكس كده، يعني ممكن يمشي في اي حاجه من المربعات دي، ممكن يمشي لفوق برضه، ممكن ينزل لتحت، وممكن يرجع لورا عادي جدا زي الطابيه. بس ما بيمشيش خطوط مستقيمه، لا بيمشي بشكل معوج كده اللي بنسميه وتر. لاحظ ان الفيل الابيض ده لو هو على مربع ابيض فهو دايما هيتحرك على الابيض. يعني لاحظ كده ان الفيل ده دايما هيفضل على الابيض. فبالتالي لو في مثلا بدع على الاسود هنا وعايز الفيل ده يموت البدع ده، فدي حاجه مستحيله، لان الفيل ده بيتحرك بس على المربعات البيضاء. لازم لو جبت فيل تاني اسود زي ده كده فهو ممكن يقتل العسكري ده. طب هيقتل العسكري ده ازاي؟ ما هو مش بيتحرك خطوط مستقيمه. هيقدر يقتل العسكري ده في خطوتين، عن طريق انك انت تجيبه في المربع ده بعد كده يقتل العسكري، او انك انت تجيبه في المربع الثاني بعد كده برضه يقتل العسكري الاسود ده. وبكده انت بقيت عارف ازاي تحرك الفيل. بعد كده نخش على الوزير. الوزير ده عباره عن تعاون ما بين الطابيه والفيل، اتحدوا مع بعض طلعوا لي الوزير. بمعنى ان الوزير ده ممكن يتحرك لقدام او يرجع لورا في خطوط مستقيمه، ممكن يمشي شمال، ممكن يمشي يمين، ممكن يمشي برضو في الاوتار زي الفيل. يعني هو عباره عن فيل وطابيه. عد لي كده عدد المربعات اللي ممكن الوزير ده يروحها. ممكن يروح، وقف الفيديو وفكر، ولو طلعوا 27 مربع فانت اجابتك صحيحه. الوزير ده ممكن يروح في 27 مربع، فبالتالي الوزير ده هو اقوى قطعه معانا في اللعبه. بعد كده بنخش على الملك. الملك ده قطعه ضعيفه، هو اهم قطعه، ولو خسرتها انت كده خسرت الماتش. بس هو قطعه ضعيفه لان هو ما بيقدرش يتحرك غير خطوه واحده بس في اي اتجاه. يعني ممكن يمشي في اي اتجاه بس خطوه واحده بس، ممنوع ان هو يمشي خطوتين. عشان كده لو حطيت لك ملك هنا ووزير هنا وعايز ان انا اعمل سباق ما بينهم واخليهم يوصلوا للرانك الاخير او للصف الاخير اللي هو الصف رقم 8 ده، فبالتالي الوزير هيحتاج نقله واحده عشان يوصل، لكن الملك هيحتاج 7 نقلات عشان يوصل. 1 2 3 4 5 6 7.
فبالتالي الملك ده ضعيف بس مهم جدا جدا جدا، لانك انت لو خسرته انت كده خسرت الماتش. تعالوا نخش بقى في اهم الحاجات، العسكري. العسكري بيتحرك ازاي؟ انا بيبقى عندي 8 عساكر لما اجي ابتدي الماتش بالشكل ده. لو العسكري بتاعك ده اول مره يتحرك فممكن يتحرك واحده او ممكن يتحرك اتنين. بس لو هو مش اول حركه ليه، يعني ده اول حركه ليه، فده ممكن يتحرك واحده او ممكن يتحرك اتنين. لكن وده برضو نفس الكلام، بس ده اتحرك اوريدي واحده، بعد كده مش هينفع يتحرك غير واحده بس لقدام، واحده بس لقدام، واحده بس لقدام. يعني هو بيتحرك خطوه واحده بس لقدام. والعسكري القطعه الوحيده اللي مش بترجع لورا. فبالتالي العسكري بتاعك ده مش ممكن ان هو يرجع لورا، هو بيتحرك بس لقدام، فبالتالي هيفضل يتحرك لقدام كده. حلو. لما يكون العسكري ده في قطعه قدامه ما بيقدرش ياكلها بالشكل ده، يعني لو في عسكري كده ما ينفعش ياكله، لازم تكون حاجه بالجنب عشان يقدر يقتلها. فلو في عسكري مثلا تاني موجود هنا كده، فالعسكري ده ممكن يقتل العسكري ده كده. او لو كان العسكري مثلا اللي موجود ده موجود هنا، فهو ممكن يقتل العسكري ده، او ممكن برضو يطلع خطوه لقدام، هو حر ممكن يتحرك لقدام او ممكن يقتل العسكري ده. لكن لو كان في عسكري هنا ما ينفعش يقتله، هو لازم يقتل اللي بالجنب ده بس. وبالمناسبه لو ما فيش حاجه هنا، يعني ما فيش حاجه لا شمال ولا يمين، فبالتالي هو كده العسكري ده ممنوع ان هو يتحرك خالص. في ملحوظه مهمه بقى عن العسكري. في الحقيقه هو في ملحوظتين، ملحوظه هقولها دلوقتي وملحوظه هقولها في اخر الفيديو. الملحوظه الاولى انك انت لو العسكري بتاعك ده قدرت انك انت تزق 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 وتوصله للصف الاخير، فانت ممكن تحول العسكري ده لاي حاجه انت عايزها. اي حاجه زي ايه؟ زي الوزير او الطابيه او الحصان او الفيل. بس ممنوع تحوله الملك او العسكري زيه. يعني انت ممكن لو وصلته هنا تشيل العسكري ده وتحط مكانه وزير، ومش لازم يكون الوزير ده مات، ممكن يبقى تلعب بوزير معاك على المرضى وبعد كده تزق عسكري تاني وتوصله للرانك الاخير زي ده كده او للصف الاخير، وتروح تجيب وزير تاني وتلعب بوزيرين. فبالتالي ممكن تلعب بوزيرين، ولو وصلت برضه للرانك الاخير ممكن تلعب بثلاث وزراء، وهكذا. اي عسكري توصله للصف الاخير ممكن تحوله لاي قطعه من الاربعه اللي احنا قلنا عليهم. بعد كده تعالوا نخش على الحصان. الحصان ده بيتحرك على شكل حرف ال في الانجليزي. يعني ايه؟ يعني ممكن يتحرك لتحت كده خطوتين، بعد كده لازم يحود شمال او يحود يمين، فهو ممكن يجي في المربع ده، ممكن ينزل برضه خطوتين بس يمشي في الاتجاه ده. فانت حر، هو انت ممكن تنزله لتحت او ممكن تمشيه كده. ممكن برضه لو هو طلع لقدام يتحرك واحد اتنين، بعد كده يحود شمال او ان هو يحود يمين. يعني هو بيبقى ليه كذا اوبشن ان هو ممكن يتحرك، ممكن يتحرك بس لازم يتحرك خطوتين في خطوه، يعني واحد اتنين ويطلع لفوق، او واحد اتنين وينزل لتحت، هو حر. بس لازم يعمل حرف ال، مش لازم تكون معدوله، ممكن تكون بالجنب او لفوق او لتحت او اي حاجه. ملحوظتين. اول ملحوظه ان الحصان ده قطعه ممكن تنط من فوق القطعه. يعني مثلا لو انت عندك قطع كده مثلا كتيره هنا مثلا ومقفول عليه من كل مكان مثلا زي كده، فالحصان ده ممكن ينط من فوق القطع. كل القطع لازم تفتح لها السكه عشان تطلع، لكن الحصان ده الوحيد اللي ممكن ينط. فانت ممكن تحركه واحد اتنين، بعد كده تخليه يمشي شمال او يمشي يمين بالشكل ده، ويطلع عادي جدا وينط من فوق القطع. تاني ملحوظه ان الحصان ده مش بيتحرك في اي مربع من المربعات اللي حواليه، فده تكنيك ممكن يساعدك. يعني الحصان ده ممنوع ان هو يتحرك في اي مكان من الاماكن دي، هو ممكن يجي في الاماكن اللي هي دي. ولاحظ ان الحصان ده كل المربعات اللي ممكن يروح فيها لونها ابيض، على عكس الفيل. يعني معنى كده ان هو بيغير الالوان بتاعته، يعني هو على مربع لونه بني او اسود، فالمربعات اللي كلها هيروحها لونها ابيض، لكن لو هو على الابيض فكل المربعات اللي هيروحها هتبقى لونها بني. يبقى دي الملحوظه رقم اتنين، ولازم يعمل حرف ال وممكن ينط من فوق القطع بتاعتك. يعني مثلا لو في عسكري هنا، فالحصان ده مش هيعرف يقتله كده، لازم ان هو يبعد بالشكل ده، بعد كده يمشي واحد اتنين ويطلع لفوق، بعد كده يمشي واحد اتنين وياكل العسكري ده. حركته رخمه شويه، ممكن تضايقك في الاول، بس مع التعود وانك انت تلعب بالحصان بتاعك كتير هتلاقي نفسك بتفهم حركات النايت كويس جدا. طب لو انا حابب ان انا ابتدي جيم شطرنج مع واحد صاحبي او عايز ابتدي جيم شطرنج، ازاي ان انا ارص القطع بتاعت الشطرنج؟ اول حاجه بتعملها بتجيب العسكري بتاعك ده وتحطه في الصف الثاني اهو. الصف الثاني ده ببتدي احط 8 عساكر في الصف الثاني. بعد كده بجيب الطابيه، وبيبقى عندي طابيتين، واحده بحطها في المربع ده وواحده بحطها في الكورنر الثاني. بعد كده بجيب الحصان وبحط الحصان جنب الطابيه، وبحط الحصان الثاني جنب الطابيه الثانيه. بعد كده بجيب الفيل واحط الفيل جنب الحصان والفيل الثاني جنب الحصان الثاني. ولاحظ عشان دي نقطه بلاقي في ناس كتير بتغلط فيها، ان هي بتحط الفيل مكان الحصان. لا، انت بتحط الحصان الاول بعد كده الفيل، الطابيه الحصان ثم الفيل. بعد كده الوزير ده لونه ابيض فبيتحط على مربع لونه ابيض، فهو بيتحط على نفس اللون، والملك بيتحط على عكس اللون بتاعه. يعني الملك ده ابيض يتحط على مربع اسود او بني او كده. نفس الكلام بالظبط الاسود، هبتدي احط الثمان عساكر عادي جدا. بعد كده عندي طابيتين، واحده احطها في الكورنر والتاني في الكورنر التاني. حصانين الاثنين جنب الطابيه، واحد جنب الطابيه الاولى والتاني جنب الطابيه الثانيه. بعد كده الفيلين. بعد كده الملك والوزير. الوزير ده هيتحط في المربع لونه اسود لان ده وزير لونه اسود، فهيتحط في مربع لونه اسود. والملك ده هيتحط في مربع لونه ابيض. وبكده انت جاهز انك تبدا الماتش، وبعد كده انت بقيت مستعد انك انت تبدا جيم شطرنج. بس انت لسه مش مستعد قوي لان في شويه اساسيات لازم تبقى عارفها. اول حاجه لازم تبقى عارف حاجه اسمها الكش والكش مات.
ودي الطريقه اللي احنا بنكسب بيها. هدف لعبه الشطرنج ان احنا نحاول نعمل كش مات للملك ده. لو انت قدرت تموت الملك او تعمل له حاجه اسمها كش مات، فانت بكده كسبت ماتش الشطرنج. طب ازاي انك انت تعمل ده؟ هو ده اللي احنا هنتعلمه. اول حاجه لاحظ معايا الملك الاسود اللي موجود هنا. الملك الاسود اللي موجود هنا دلوقتي، واحط لك مثلا وزير هنا، وهجيب لك فيل احطه في المربع ده بس لونه اسود، وهجيب لك حصان احطه هنا. وبعد كده هقول لك على حاجه مهمه قوي. لو انت جبت الوزير بتاعك ده وحطيته في المربع ده مثلا، فالوزير الابيض ده عامل هجوم على الملك، لان احنا اتفقنا ان الوزير ده بيتحرك بشكل مستقيم زي كده. فكده الملك ده في خطر، ومعنى ان الملك ده في خطر دي حاجه في الشطرنج اسمها كش. يبقى الكش معناها ان الملك في خطر. يبقى انا جبت الوزير بتاعي هنا عامل هجوم على الملك، فالملك ده في خطر. فهو الاسود مثلا لو هو معاه عسكري هنا مثلا، فما ينفعش ان هو يطنشني ويزق العسكري بتاعه ده، لان كده هو بيخلي الملك بتاعه في خطر، وبكده انا هروح اكل الكينج ده. وممنوع انك انت تاكل الملك في الشطرنج. يعني ايه؟ يعني هنا في الحاله دي انا برجع النقله دي للخصم بتاعي وبقول له خلي بالك انا عامل لك كش، فانت لازم تهرب بالكينج بتاعتك او تهرب بالملك بتاعك. فالملك ده طبعا ممكن يمشي في المربع ده، ممكن يمشي هنا، ممكن يمشي هنا، ممكن يمشي هنا. بس هل ينفع الملك يمشي في المربع ده؟ لا. ليه؟ زي ما انت خمنت بالظبط، لان الملك ده لو جه هنا فهو لسه هيبقى حصل له هجوم بالوزير، فبالتالي دي نقله غير قانونيه. نقله غير قانونيه يعني نقله ضد القانون. لو الخصم بتاعك عملها بنرجع له النقله دي، نقول له انت كده عملت نقله غير قانونيه، وبنرجعها له نقول له العب نقله تانيه قانونيه، او حرك الملك بتاعك في مكان امن عشان ما يتكلش فيه. بس لو جيت بصيت معايا ان الوزير ده هو اللي عامل كش للملك، صح؟ ايوه صح. طب حلو جدا. هل الملك ده لازم يتحرك؟ لا مش لازم. يعني لو اللي قدامك عامل لك تشيك او عامل لك كش، انت مش لازم انك انت تحرك الملك بتاعك. ومن ممكن اعمل ايه؟ شايف معايا الفيل ده؟ مش احنا اتفقنا ان الفيل ده بيتحرك بشكل وتري او بيتحرك في الاوتار؟ فممكن الفيل ده بشكل مباشر يروح ياكل القطعه اللي عامله هجوم على الملك. فبكده انا ممكن اكل الوزير ده بالفيل، وبكده انا حميت الملك بتاعي واكلت الوزير بتاع الخصم. طب افرض مثلا الفيل ده مش موجود، فانت هنا برضو مش لازم تحرك الملك بتاعك. ممكن تعمل حاجه اسمها بلوك. بلوك انك تقفل الطريق على الوزير ده عن طريق انك انت تجيب الحصان بتاعك في المربع ده، وبكده انت قفلت الطريق على الوزير عشان ما يقدرش يهدد الملك. يبقى انت عندك 3 طرق تعمل بيهم هروب من الكش. اول حاجه انك تحرك الملك بتاعك، تاني حاجه تاكل القطعه اللي عامله لك تشك، تالت حاجه انك انت تعمل بلوك او انك تقفل الطريق على القطعه اللي عامله لك كش. طب بص معايا، لو انا صعبت عليك الموقف شويه وجبت لك طابيه هنا، فانت برضو ما تقدرش تجيب الملك بتاعك هنا عشان الوزير. ملاحظ انك انت ما ينفعش تجيب الملك بتاعك هنا ولا هنا عشان الطابيه دي منعاك. واحد يقول لي بس انا ممكن اجي هنا او هنا، اقول لك اه ما عنديش مشكله في المربعين دول. بس لاحظ معايا لو صعبت عليك الموضوع اكتر وجبت لك طابيه كمان هنا، فكده ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان الملك ده ما يقدرش يجي في اي مكان، وما ينفعش مثلا يطلع بره البورد. هو كده خلاص ما يقدرش يروح في اي مكان. ففي الحاله دي انا بسميها، وما اقدرش اكل الوزير، ما اقدرش ان انا اعمل بلوك. فبالحاله دي انا بسميها كش مات. يبقى الكش مات، او ايه الفرق ما بين الكش والكش مات؟ الفرق ما بين الكش والكش مات ان الكش ممكن الملك يهرب او ياكل القطعه اللي عامله كش، او ممكن يعمل بلوك او يسد الطريق. لكن الكش مات الملك ما عندوش ولا اي حاجه. وهي دي الطريقه اللي احنا بنكسب بيها الشطرنج ده. انا بكسب دور الشطرنج عن طريق ان انا بعمل حاجه اسمها كش مات. ومش دي الطريقه الوحيده اللي ممكن اعمل بيها كش مات. يعني مثلا بص معايا، لو انا جيت سالتك سؤال، وجيت حطيت لك الطابيه دي هنا، وجيت حطيت لك الوزير هنا، وجيت قلت لك هل الوزير ده عامل كش للملك ولا مش عامل؟ لو انت فكرت شويه هتلاقي ان هو عامل هجوم على الملك. طب لو جيت قلت لك هل دي كش مات ولا مش كش مات؟ ناس كتير جدا هتفكر ان هي كش مات. ليه؟ لان الملك ده ما يقدرش يجي هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. بس لاحظ ان الملك ده ممكن يقتل الايه؟ الوزير ده بالشكل ده. فبالتالي كده مش كش مات. بس بص معايا كده، لو انا جبت الطابيه دي وحطيتها لك هنا، او الطابيه كانت اوريدي محطوطه هنا، فبكده الملك ده لو فكر ان هو يقتل الوزير، فالطابية دي هتقتل الملك، فبالتالي دي نقلة غير قانونية. فبالتالي دي برضو كش مات. طب ليه دي كش مات؟ عشان الملك طبعا ما يقدرش يقتل الوزير، عشان الوزير محمي بالطابية. فدي اسمها الوزير والمساعد. الوزير والمساعد يعني الوزير بيبقى عامل هجوم على الملك، وبيبقى في حاجة مساعداه زي الطابية او الحصان او الفيل. يعني مثلا ممكن احط لك حصان هنا، فالحصان ده هيبقى مساعد للوزير، فبالتالي برضو الملك ما يقدرش يقتل الوزير عشان في حصان حاميه، والملك ما يقدرش يهرب، وما فيش اي حاجة تانية ممكن تقتل الوزير. فبالتالي دي كش مات. ودي اهم نوع من انواع الكش مات، اللي هي الوزير والمساعد. احفظها كويس جدا جدا جدا، لان هي تقابلك في معظم الماتشات بتاعتك، وهنقولها تاني في اخر الفيديو. طب خد كده اختبار سريع، والموقف ده الابيض اللي عليه الدور، المفروض ان الابيض يعمل كش مات للاسود في نقله واحده. ازاي ممكن تعملها؟
لو انت فكرت انك تجيب الفيل بتاعك في المربع ده، فللاسف اجابتك خاطئه. ليه؟ لان كده انت مش عامل تهديد على الملك. واحد يقول لي طب ما انت لو اكلت الفيل ده بالملك الوزير ده هيقتلك. هقول لك اه، بس هو مش لازم يعمل كده، او هو اصلا مش هيعمل كده. لكن الصح انك انت بدل ما تجيب الفيل بتاعك في المربع ده، تجيب الوزير بتاعك في المربع ده. ليه؟ كده الوزير بتاعك محمي، والوزير بتاعك عامل هجوم او كش للملك، والملك ما يقدرش يقتل الوزير ده، فبالتالي انت كده عامل كش مات. ليه؟ لان بكل بساطه الملك ده ما يقدرش يقتل الوزير عشان الوزير محمي بالفيل، وبكده انت عملت كش مات الوزير والمساعد، والمساعد معانا المره دي هو الفيل. الحاجه الاساسيه التانيه اللي معانا حاجه اسمها المات المخنوق. ركز معايا بقى في الكلام ده، والكلام ده مهم جدا جدا جدا. اول حاجه عشان تبقى فاهم، جيم الشطرنج مش لازم ينتهي مكسب او خساره. جيم الشطرنج ممكن ينتهي تعادل عادي جدا. يعني انا وانت تعادلنا مع بعض، انت بتاخد نص نقطه وانا باخد نص نقطه. طب امتى الجيم ينتهي تعادل؟ زي ان ما يبقاش غير ملك على ملك. فلو ملك على ملك وما فيش اي قطعه تانيه، فبكده الجيم ده تعادل، لان ما فيش ملك هيقدر يموت ملك. لكن ركز معايا في طريقه تانية من طرق التعادل، حاجه اسمها المات المخنوق او الستيل مات. ركز فيها عشان دي لو انت اوريدي اتعلمت شطرنج جديد ولسه قابلتك كتير جدا، وتلاقي انك انت بتكسب جيم الشطرنج وتلاقي ان الموقف انتهى تعادل. ركز معايا في الموقف ده. الابيض عايز يعمل كش مات بالملك والوزير، ودي احنا هنتعلمها ان شاء الله في اخر الفيديو ده. فلو انت مش عارف ازاي تقدر تعمل كش مات بملك ووزير على ملك، هناخدها في اخر الفيديو ده ان شاء الله. بس انت هنا كنت بتحاول تزنق الملك الاسود ده، فقررت انك انت تجيب الوزير بتاعك في المربع ده. فلما انت عملت النقله دي، كده الملك الاسود ده، ركز معايا ركز معايا، هو الملك الاسود ده معمول له كش؟ لو انت قلت اه، فاجابتك غلط. ليه؟ لان الوزير ده مش بيتحرك الحصان. الوزير ده مش بيتحرك حرف ال زي الحصان. اللي الحصان هو اللي بيتحرك حرف ال. فالوزير ده ما يقدرش يقتل الملك دلوقتي. واحد هيقول لي طب ما انت لو الملك ده حاول ان هو يجي في المربع ده هيموت بالوزير، ولو حاول يجي في المربع ده هيموت بالوزير، ولو حاول يجي في المربع ده هيموت بالوزير. كلامك مظبوط، بس هو اوريدي الكينج ده ممنوع انه يجي في المربعات دي، لان الملك ما ينفعش يروح يموت نفسه. انت تقصد، انا اقصد بكده ايه؟ اقصد بكده ان لو الملك ده مش واخد كش، والملك ده ما عندوش ولا حركه ممكن يعملها، والملك ده ما عندوش اي قطعه ممكن تتحرك. يعني لو هو عنده قطعه ممكن تتحرك زي العسكري ده كان ممكن يحركها. طب افرض العسكري ده مثلا مقفول عليه بعسكري تاني، فالعسكري ده كده ممنوع ان هو يتحرك. فبالتالي برضو كده الموقف ده انتهى تعادل. ودي حاجه انت ممكن ما تبقاش فاهمها دلوقتي، بس مع الوقت هتفهمها اكتر. ازاي الجيم كده ينتهي تعادل رغم ان انا معايا وزير زياده وممكن اعمل كش مات والملك ده ما عندوش ولا حركه؟ عشان كده لازم تخلي بالك كويس قوي. هو كده الموقف انتهى تعادل، يبقى النقله دي نقله سيئه جدا للابيض، ونقله كويسه جدا للاسود. الاسود كده فرحان لان الجيم اتحول من خساره لتعادل، والابيض طبعا زعلان عشان يتحول من مكسب للابيض لتعادل. فهنا البديل انك انت تسيب للملك ده حريه، فما تبقاش انت متحمس وتقعد تجيب وزراء، او انك انت تقعد تعمل ترقيه للعساكر بتاعتك كتير، وفجاه تفاجئ بان الجيم انتهى تعادل. طب بيبقى ليه الجيم انتهى تعادل؟ عشان بيبقى حصل المات المخنوق دي او الستيل مات. فخلي بالك كويس جدا وانت بتلعب شطرنج من الستيل مات دي او المات المخنوق. شروط الستيل مات تاني للمره الاخيره، ان الملك بيبقى واخد تشك، ومفيش حد بيبقى عامل له كش، الملك ما عندوش ولا حركه، والاسود ما عندوش ولا حركه ممكن يعملها، واي حركه هتعملها او اي حركه الاسود هيعملها هتبقى نقله غير قانونيه او الليجال موف. الحاجه الرابعه والخامسه معانا، يا لهوي يا جدعان في قطه، في قطه دخلت. شش. في قطه. شش. هخش يا ماما في المطبخ تقريبا. خلاص يا ماما ما اعرفش راحت فين، خلاص تقريبا طلعت. الحاجه الرابعه والخامسه معانا اسمها التبييت. التبييت ده يعني نظرا لاهميه الملك، وان الملك ده قطعه مهمه جدا في الشطرنج، وان هو لو خسرته هتبقى خسرت الماتش، فعشان كده وفرنا له حمايه. طبعا كلنا عارفين ان الملك بيتحرك خطوه واحده، بس ركز معايا. لو انت قدرت تطلع بالحصان بتاعك ده وتفتح للفيل بتاعك ده مثلا كده، بعد كده تطلع بالفيل بتاعك بغض النظر عن الاسود، يعني ان هو ما بيلعبش بكده، انت ممكن تعمل التبييت. التبييت ده حركه استثنائيه بنحرك فيها الملك خطوتين، ونجيب الطابيه جنب الملك بتاعنا، وبكده احنا عملنا حاجه اسمها التبييت. التبييت ده بنعمله عشان نوفر حمايه للملك بتاعنا وان ما يحصلوش كشمات بسرعه. التبييت ده واحد من اهم الحاجات اللي انت لازم تكون فاهمها كويس جدا، عشان لو انت ما عملتش تبييت في ماتشاتك كده انت هتاخد كشمات بسرعه. فانت حاول في كل جيم شطرنج بتعمله تعمل التبييت. طب ركز معايا، التبييت ده ليه شروط. اول شرط من شروط التبييت ان يكون الملك بتاعك ما اتحركش خالص. فلو انت حركت الملك بتاعك حتى لو رجعته في مكانه تاني، فانت ممنوع تعمل تبييت خالص. نفس الكلام لو حركت الطابيه بتاعتك، لو حركت الطابيه بتاعتك حتى لو رجعتها تاني ممنوع تعمل تبييت مع الطابيه دي.
طب ركز معايا، هل التبييت لازم يبقى مع الطابيه دي؟ لا مش لازم، ممكن يبقى مع الطابيه الثانيه. طب ازاي ممكن يبقى مع الطابيه الثانيه؟ عن طريق انك انت بكل بساطه تطلع بالحصان ده، تزق البدأ ده، تطلع بالفيل ده مثلا زي ما اتفقنا بالخطوات بتاعتنا، تطلع بالوزير. بكده مفيش اي حاجه ما بين الطابيه دي والملك ده، والملك ده ما اتحركش قبل كده والطابيه دي ما اتحركتش قبل كده، ومفيش اي حاجه ما بينهم، فينفع تعمل تبييت. طب التبييت بيتعمل ازاي؟ نفس التبييت القصير بالظبط. ده اسمه تبييت طويل لان ده مع الطابيه البعيده فاسمه تبييت طويل، انما ده اسمه تبييت قصير. بحرك الملك بتاعي خطوتين وبجيب الطابيه بتاعتي جنبيه. تاني، بحرك الملك بتاعي خطوتين اهو التبييت القصير، واجيب الطابيه بتاعتي جنبيه بالشكل ده. واحد يقول لي الطابيه مش بتنط، هقول لك دي الحاله الوحيده اللي الملك فيها بيتحرك خطوتين، ودي برضو الحاله الوحيده اللي الطابيه بتنط فيها من فوق القطعه. طب هل دي الشروط الوحيده للتبييت؟ لا للاسف، التبييت ليه شويه شروط تانيين. اول حاجه او اول شرط تاني، ركز معايا، انا هحاول اشيل كل القطع كده مثلا، واخلي الفيل الاسود ده مثلا يجي هنا يطلع بشكل وتري اهو، ويعمل كش للملك. لو الملك بتاعك معمول له كش فانت للاسف ممنوع تبيت. يبقى انت لازم هنا يتحرك الملك بتاعك، وبكده انت ممنوع تعمل تبييت. او لو انت مصمم انك تعمل تبييت فانت ممكن تزق العسكري بتاعك ده خطوه. واحد يقول لي ما ممكن يتاكل بالفيل، لما لو اتاكل بالفيل هتقدر انك تاكله بالعسكري. فلو هو مشي بالفيل بتاعه بكده ما بقاش في حاجه عامله هجوم على الملك، او ما فيش حاجه عامله كش للملك، فانت ممكن بكل بساطه هنا تعمل تبييت، سواء تبييت قصير او تبييت طويل. طب انا الافضل دايما التبييت القصير عن التبييت الطويل. هل دي بس الشروط الوحيده؟ للاسف ناقص شرطين تانيين، والاثنين اسهل من بعض. ركز معايا، انا هشيل العسكري ده كده واحط الفيل ده في المربع ده. لو انا حاولت ان انا اعمل تبييت قصير في الموقف ده، ركز معايا كده ايه اللي هيحصل. الفيل ده هيقدر ياكل الملك، واتفقنا ان الملك مش بيتاكل، فكده الملك هيبقى في كش. فبكده التبييت دلوقتي نقله غير قانونيه، الليجال موف، فهنا انت ممنوع انك تعمل تبييت. الشرط الاخير بقى، ركز معايا، ان لو الفيل ده في المربع ده، يعني انا حولته كده بس عشان ممكن احرك حاجه، لكن طبعا الفيل مش ممكن يتحول كده. فكده انت الملك بتاعك هيعدي على المربع ده، والمربع ده معمول عليه سيطره بالفيل. واحد يقول لي طب ما الملك مش هيقف هنا، الملك هيقف في المربع ده. هقول لك اه الملك هيقف في المربع ده، بس الملك وهو بيعدي وعدى على مربع معمول عليه سيطره بالفيل، فبرضه دي نقله غير قانونيه، وهنا انت ممنوع تعمل تبييت. طب واحد يقول لي لو انا عايز اعمل تبييت هعمل ايه؟ هتزق العسكري بتاعك ده خطوه، ولو هو ليه اي نقله زي كده فانت ممكن تعمل تبييت، لانك انت بكده قفلت على الفيل بتاعه من ان هو يبقى عامل كش للملك. وبكده انت بقيت عارف كل قواعد التبييت. في حركه بالعسكري قلت لك قبل كده ان انا هقول لك عليها بس مش دلوقتي، وده دلوقتي جه وقتها. ركز معايا، العسكري اتفقنا ان هو بياكل بالجنب، يعني لو في عسكري موجود هنا فانا ممكن اكله. ركز معايا، العسكري ده اول خطوه ليه، فممكن يتحرك واحده او ممكن يتحرك ايه اتنين. لو العسكري ده قرر ان هو يتحرك واحده، مش انا ممكن اكله كده؟ اه. طب لو هو قرر انه يتحرك اتنين، هو العسكري الطبيعي انه بيتحرك خطوه واحده مش اتنين. فلو انت قررت بالاسود انك تحرك العسكري ده خطوتين، فاحنا هنا سمحنا لك انك انت ممكن تاكل العسكري ده. واحد يقول لي هاكله ازاي؟ هاكله كده؟ لا، هتاكله كانه اتحرك خطوه واحده. هو لو كان اتحرك خطوه واحده كنت هتقتله كده، فلو هو برضو قرر ان هو يتحرك خطوتين فانت ممكن تقتله كده. النقله دي قانونيه، اه النقله دي قانونيه، واسمها الاكل بالمرور او الاكل بالتجاوز. دي مهمه جدا جدا تبقى فاهمها. طبعا الاسود ممكن يبقى عامل لك كده. لاحظ ان الاكل بالتجاوز ده لازم يتعمل فورا. يعني ايه؟ لو انت هنا مثلا الاسود عمل لك كده، وانت مثلا قررت انك انت تلعب موف زي كده، فهو مثلا كان عنده عسكري تاني فحركه، ممنوع انك تاكل دلوقتي بالمرور او انك تاكل بالتجاوز. هي بتبقى في اللحظه اللي هو بيحرك فيها العسكري بتاعه خطوتين، فانت ممكن تاكل العسكري ده بالتجاوز او انك تاكله بالمرور. لو انت مش فاهمها قوي ممكن تعيد الفيديو، هي حاجه مش مهمه قوي، بس هي ممكن تقابلك في جيم شطرنج، عشان لو قابلتك في جيم شطرنج او حاجه ما تتخضش، تبقى فاهم ان في حاجه اسمها الاكل بالمرور او الاكل بالتجاوز. يعني تعالى كده نشوف مثلا لو الابيض مثلا هنا والاسود مثلا عنده بدأ هنا، وانت قررت بالابيض انك انت تحرك العسكري بتاعك ده خطوتين، هو العسكري كده اتحرك خطوتين، فبالتالي ممكن الاسود ياكله بالشكل ده، كانه لو اتحرك خطوه واحده هياكله واطلع العسكري ده بره. وبكده انت عرفت الاكل بالتجاوز او الاكل بالمرور. بكده انت بقيت فاهم كل اساسيات اللعبه، وبقيت جاهز انك تلعب ماتش شطرنج فعلا، وفاهم كل حاجه من اساسيات اللعبه. بس دلوقتي انا هديك شويه خطط وتريكات هتساعدك انك انت تعلي مستواك او انك انت تكسب ماتشات شطرنج اكتر. اول حاجه، لما تيجي تبتدي اي جيم شطرنج دايما حاول تركز على الاربع مربعات اللي في النص دول. الاربع مربعات اللي في النص دول اسمهم السنتر او مركز البورد. دول لازم تعمل سيطره عليهم. يعني ما تبتديش بانك انت تحرك العسكري بتاعك كده مثلا،
لا، ابتدي من انك تحرك العسكري ده عشان تبقى عامل سيطره على الوسط بتاع البورد. لو انت عامل سيطره على وسط الرقعه، فانت كده هتقدر انك انت تتحكم في انك انت تمشي شمال او انك انت تمشي يمين، تمشي في جناح الملك او تمشي في جناح الوزير. ودايما حاول انك انت تطلع بالقطعه بتاعتك. يعني انت مثلا لو عندك عسكري هنا، دايما حاول انك انت تطلع بالقطعه بتاعتك. يعني اطلع بالحصان بتاعك هنا ناحيه برضو ايه، ناحيه مركز الرقعه او ناحيه السنتر. اطلع بالحصان بتاعك التاني في المربع ده، اطلع بالفيل بتاعك في المربع ده. دايما عينك على الوسط، وحاول انك دايما تسيطر على الوسط او انك تسيطر على السنتر، وانك انت تنتشر بالقطعه بتاعتك الحصنه والفيله بتوعك دايما تطلع بيهم في المربعات، وتبقى دايما رايحه في اتجاه السنتر. عشان كل ما القطعه بتاعتك تبقى رايحه في اتجاه السنتر، كل ما ده هيساعدك انك انت تبقى عامل سيطره اكتر على الجيم، وتبقى انت اللي متحكم وانت اللي عامل كنترول على الماتش، وما يبقاش اللي قدامك ممكن يعمل لك كشمات بسهوله. في نفس الوقت تطلع طبعا بالعسكري بتاعك، وتطلع كمان بالفيل الاسود. وما تنساش في كل ماتش زي ما اتفقنا انك انت تعمل التبييت بتاعك، تحرك الملك بتاعك خطوتين وتجيب الطايه بتاعتك جنب الملك ده. وبكده انت بقيت عارف ازاي تقدر تبتدي جيم شطرنج كويس، عن طريق انك تسيطر على الوسط، عن طريق انك انت تنتشر بالحصان والفيله بتوعك في اتجاه السنتر، وعن طريق انك تعمل التبييت. لو قدرت تحقق الثلاث حاجات دول، فانت بقيت كده في مرحله الافتتاح جيمك كويس جدا جدا. تعالى اعلمك واحده من اشهر الخطط اللي بتتعمل في الشطرنج، واللي ممكن تكسب بيها اي واحد هاوي او اي حد مبتدئ لسه بيتعلم. هي اسمها خطه نابليون. خطه نابليون دي بنعملها، اول حاجه بنعملها عن طريق انك انت بتطلع البدء بتاعك ده او العسكري بتاعك ده خطوتين بالشكل ده. فالاسود ممكن يرد عليك اي رد، من ضمنهم البدء ده ان هو يخرج خطوتين. بس انت هتطلع بالوزير بتاعك في المربع ده. الوزير بتاعي لما اتحرك في المربع ده، هو محدد ان هو ياكل البدء اللي موجود هنا ويعمل كش للملك. فهنا الاسود بيعمل ايه؟ لو هو زق عليك العسكري كده وما خدش باله، محدد الوزير بتاعك عشان عايز ياكله، فبكل بساطه انت هتروح تاكل العسكري ده. عامل كش للملك، طبعا احنا اتفقنا عامل كش للملك، يبقى هو لازم يعمل ايه؟ اي طريقه زي ان هو يحرك الفيل بتاعه، او ان هو يحرك الوزير بتاعه. وفي اللحظه دي تروح تاكل الطابيه دي، وبعد كده تكسب الماتش ده لانك انت بقى معاك طابيه زياده. يعني هتقدر تعمل كش مات بسهوله. ولو اللي قدامك كان خد باله بعد ما انت طلعت بالوزير بتاعك في المربع ده، وخد باله من النقله دي، وراح دافع عن البدء ده بالحصان مثلا، بحيث انك انت لو فكرت انك تاكل العسكري ده بالوزير، هو كده هياكلك بالحصان. فبكل بساطه هتطلع بالفيل بتاعك في المربع ده. فهو هيروح يطلع بالحصان بتاعه يهاجم على الوزير بتاعك، بس انت هنا هتعمل له كش مات في نقله واحده، عن طريق انك تجيب الوزير بتاعك ياكل العسكري ده. وكده انت عملت كش مات للملك الاسود. ليه؟ لان هو كده ما يقدرش يقتلك بالملك، عشان لو قتلك بالملك دي هتبقى نقله غير قانونيه، لان الفيل ده مدافع عن الوزير، او هو ده عامل حمايه او مساعده للوزير. فبالتالي كده انت كسبت في 4 نقلات بس شطرنج. بقيت كده انت فاهم ازاي تقدر تكسب في 4 نقلات عن طريق خطه نابليون. خطه نابليون دي بتتعمل بسهوله ضد الهواه او ضد المبتدئين، ممكن تعملها لو انت لسه بتتعلم شطرنج. ننقل بعد كده على اهم التكنيكس اللي ممكن تساعدك في انك انت تكسب جيم شطرنج. هقول لك على شويه تكنيكس كده هتساعدك كتير جدا، او هتقابلك في ماتشات كتير، او تكنيكس من خلالها بتقدر تكسب قطع الخصم بتاعتك. يعني ركز معايا، لو في ملك اسود مثلا في المربع ده، وانت معاك مثلا وزير هنا، والخصم بتاعك عنده حصان في المربع ده، فانت هنا بكل بساطه ممكن تعمل فكره جميله جدا جدا جدا. ايه هي؟ طبعا سي انك انت مثلا معاك ملك هنا، شايف الوزير بتاعك ده ممكن تجيبه في المربع ده، هيبقى عامل كش للملك، وفي نفس الوقت عامل هجوم على الحصان. فبالتالي انت كده عامل حاجه اسمها الهجوم المزدوج. الهجوم المزدوج ده يعني قطعه عندك بتهجم على قطعتين عند الخصم. الوزير بتاعك بيتحرك بشكل مستقيم وبشكل وتري، هو كده عامل هجوم على الملك، وفي نفس الوقت هو عامل هجوم على الحصان. فبالتالي طبعا هو لازم يحمي الملك بتاعه ويمشي بيه، والنقله الجايه هاكل الحصان ده بالشكل ده. طب رجع كده، واحد يقول لي هل دي الطريقه الوحيده؟ لا، ممكن تعمل دبل اتاك بطريقه تانية. وقف الفيديو كده وفكر ازاي تقدر تعمل هجوم مزدوج بتكنيك تاني. في هنا طريقتين تانيين في الحقيقه ممكن تعمل بيهم هجوم مزدوج. اول طريقه انك تجيب الوزير بتاعك في المربع ده، بكده انت عامل هجوم على الملك او كش الملك، فالملك ده هيتحرك مثلا كده، وتروح تاكل الحصان ده النقله الجايه. لان الحصان ده ما فيش وقت ان هو يدافع عن الحصان ويدافع عن الملك، هو لازم يحمي الملك عشان ما يخسرش، وفي نفس الوقت انت هتروح تاكل الايه؟ الحصان. والطريقه الثالثه لو انت شاطر، وقف الفيديو وهاتها بقى، هتجيب الوزير بتاعك في المربع ده عامل كش للملك، فالملك ده يتحرك فتروح تاكل مين؟ الحصان. هل ده التكنيك الوحيد اللي احنا عندنا في الشطرنج؟ لا، مش ده التكنيك الوحيد. في تكنيك تاني برضه في منتهى الاهميه، اسمه تكنيك الربط او البن. البن ده معناه ايه؟ انك انت تجيب الوزير بتاعك في المربع ده، بكده انت مثبت الحصان ده. يعني ايه مثبت الحصان ده؟ الحصان ده مش عارف يتحرك، لان الحصان ده اتحرك مثلا في المربع ده،
لان الحصان بيتحرك حرف ال زي ما اتفقنا. فبكده الوزير ده هيقدر يعمل هجوم على الملك، ودي نقله غير قانونيه، ما ينفعش انك تحط الملك بتاعك في خطر. فبالتالي الحصان ده ممنوع ان هو يتحرك خالص، فبالتالي هو هيحرك الملك، والنقله الجايه هياكل الحصان. واحد يقول لي البن ده هيساعدني في ايه؟ طب ما انا اعمل دبل اتاك دايما احسن. هقول لك ركز معايا، بص كده معايا. لو انت عندك موقف زي كده، ازاي البن او الربط ممكن يساعدك في انك تكسب فاليو؟ بص، او تكسب ماتيريال انك تكسب قطع اكتر من عند الخصم. بكل بساطه تجيب الطريق بتاعتك في المربع ده. بكده انت مثبت الوزير، يعني الوزير ده ما يقدرش يهرب مثلا هنا يقول لك كش، لان الوزير جه في المربع ده، كده الملك ده يبقى في خطر. دي نقله غير قانونيه، او ايه، الليجال موف زي ما اتفقنا. فكده الوزير ده هيفكر في ان هو ياكل الطابيه، ولو اكل الطابيه انا كده اكلت الوزير بتاعه، فبالتالي انا كده كسبت وزير قدام طابيه. وبكده طبعا قيمه الوزير اعلى من قيمه الطابيه. طب بالمناسبه تعال ناخد كده قيمه القطع. قيمه الوزير بتسع نقط، قيمه الطابيه بخمس نقط، قيمه الحصان بثلاث نقط، قيمه الفيل برضه بثلاث نقط رغم ان هم بيتحركوا بطرق مختلفه عن بعض، قيمه العسكري بنقطه واحده، قيمه الملك بانفينيتي او ما لا نهايه، لانك انت لو خسرت الملك بتاعك انت كده خسرت الدور. فبالتالي الملك ده ملوش فاليو، فهنقدر نشيل الملك ده. طب ايه فايدتها ان انا اعرف ايه النقط بتاعت كل قطعه؟ ان هي لو جيت قلت لك مثلا ايه رايك ان انا اخد منك طابيه واديك حصان، لو انا اخدت منك طابيه فانا هاخد منك خمسه وانت هتاخد مني ثلاثه، فبالتالي انا كده كسبت. فانت ما توافقش على الديل ده. يعني مثلا لو جينا احنا ابتدينا جيم شطرنج وانا ابتدات بالنقله دي، فانت رحت رديت عليا بالنقله دي، فانا رحت طلعت بالحصان بتاعي، فانت رحت طلعت بالحصان بتاعك. هسالك سؤال وحاول ترد عليا. لو انا رحت اكلت البتاعه دي، نقله صح ولا نقله غلط؟ لو انت قلت نقله صح وانت كسبت كده نقطه، فانت اجابتك غلط، لانك انت لو رحت اكلت العسكري ده هو هيروح ياكلك بالحصان. فانت كسبت عسكري، كسبت نقطه وخسرت قصادهم ثلاثه، فبكده انت كانك خسرت نقطتين، فبكده انت خسرت ماتيريال. فبالتالي الموف دي مش حلوه. وعلى اساس كده بتقيم اي موقف قدامك. لو انت حصل كسبت وزير قصاد طبيعتين، يبقى الطبيعتين ب 10 والوزير بتسعه، فقيمه الطبيعتين اقوى من قيمه الوزير، وهكذا. فانت مهم جدا تبقى حافظ النقط او الفاليو او قيمه كل قطعه عندنا في الشطرنج بتساوي كام. تعال اقول لك على اساسيات الكش ماب بالقطع. يعني ايه اساسيات الكش ماب بالقطع؟ يعني انت مثلا وصلت الموقف وانت قدرت تاخد كل القطع بتاعت الخصم بتاعك، وبقى معاك مثلا على سبيل المثال طابيه وزير. لو انت معاك طابيه وزير بالشكل ده، فهتقدر تعمل حاجه اسمها مات السلم. ايه مات السلم دي؟ يعني بكل بساطه بتجيب الطابيه بتاعتك في المربع ده، فالملك ما يقدرش ينزل تحت خالص عشان الوزير ده واقف، وفي نفس الوقت ما ينفعش يجي هنا ولا هنا عشان الطابيه دي واقفه، فبالتالي هيضطر يطلع فوق. فتجيب القطعه اللي ورا تجيبها هنا تعمل كش للملك، فالملك ده ما يقدرش ينزل تحت عشان الطابيه، وبالتالي هيضطر ان هو يطلع فوق. فتروح تعمل كش تاني بالطابيه، ما يقدرش ينزل تحت عشان الوزير، فيضطر ينزل تحت. كانها مات عامل زي مات السلم، هتعمل كش تاني بالوزير ويضطر ان هو ينزل تحت، وتجيب الطابيه بتاعتك في الاخر. وبكده انت عملت كش مات، لان البورده كده انتهت، ما يقدرش ان هو يطلع فوق تاني، وبكده انت عملت كش مات. طب هل اللادر مات ممكن، او مات السلم دي ممكن تتعمل كده بس؟ لا طبعا، ممكن تجيب الوزير بتاعك في الاول كده تعملها بالطول يمشي كده بالملك، تجيب الطابيه بتاعتك يمشي بالملك، تجيب الوزير بتاعك يمشي بالملك، تجيب الطاقه بتاعتك يمشي بالملك، تجيب الوزير بتاعك بالشكل ده، واول لما يمشي كده تعمل له كاش مات. وبكده انت بقيت عارف مات السلم. فانت لو جالك موقف كويس جدا معاك وزير وطابيه او معاك طابيتين، تقدر تعمل بيهم مات السلم دي بكل بساطه. ودي واحده من اهم اساسيات الكش مات اللي لازم تكون متعلمها او فاهمها كويس جدا. طب لو انت مش معاك طابيه ومعاكش غير وزير بس، ازاي ممكن تعمل كش مات؟ ركز معايا. عشان تقدر تعمل كش مات بملك ووزير على ملك، فدي لازم تبقى مركز كويس جدا. اول حاجه هتعملها هتجيب الوزير بتاعك في المربع ده. كده الوزير بتاعك ده مش عامل كش للملك، بس ركز معايا، لو كان الوزير ده ايه، انهي قطعه من القطع اللي معانا، كان هيبقى عامل كش للملك. لو كان حصان، برافو عليك، لو كان الوزير ده حصان كان هيبقى عامل كش. بس هو مش حصان، هو وزير، فبالتالي هو كده مش عامل كش. بس الملك ده لازم يتحرك، يعني لازم يروح في اي مكان. هو ما ينفعش يجي هنا عشان نقله غير قانونيه، بس ممكن يمشي هنا. واول لما الملك يمشي هنا، دايما حاول انك انت تقلده. يعني مثلا على سبيل المثال هو مشي في المربع ده، فانت هنا هتقلده، هتطلع بالوزير بتاعك كده، برضه بتحافظ على انك انت على شكل الحصان. طب هو نزل لتحت، هنزل برضه زيه لتحت. شايف؟ دايما بحافظ على شكل الحصان، مش بعمل اي كش. طب هيطلع كده هعمل كده. طب هيمشي كده مثلا، ما دي المربعات المتاحه ليه. هيمشي كده همشي كده. طب هيمشي لتحت همشي لتحت. طب هيمشي كده هنزل لتحت. طب هيعمل كده مثلا، برضه هقلده. اول لما الكينج ده يجي في الصف الاخير في اي صف من الصفوف دي، ده وقت انك انت تجيب المساعد بتاعك اللي هو مين؟ الملك. فهو هيتحرك بالملك، تقرب انت اكتر بالملك. هيتحرك بالملك بتاعه، هتقرب انت اكتر بالملك. ليه؟ لان انا محتاج مساعد يساعد الوزير بتاعي في ان هو يقدر يعمل كشمات. فبالتالي لما هو يعمل كده هتقرب اكتر بالملك. لما هو يعمل كده بكل بساطه هتحط الوزير بتاعك في المربع ده،
كش مات ما يقدرش يقتلك عشان معايا مساعد اللي هو الايه الملك بتاعي، والملك ما عندوش ولا حركه. طبعا ممكن تعمل كش مات بطريقه تانيه انك تجيب برضو الوزير بتاعك هنا، فما يقدرش يطلع في اي مربع من المربعات دي، عشان كده الملك ده هيموته وفي نفس الوقت ما عندوش ولا حركه، فبالتالي دي برضو كش مات. فانت ان شاء الله في خلال الدقايق اللي فاتوا دول كلهم بقى عندك قدره كامله انك تبتدي جيم شطرنج، عارف القطع ازاي بتتحرك، ايه اساسيات اللعبه والحاجات اللي ما ينفعش تكون بتلعب شطرنج من غير ما تكون فاهمها، اساسيات الكش مات واساسيات الكش والكش مات، ازاي القطعه بتاعتك ازاي ممكن بوزير وطابيه تقدر تعمل كش مات، او ازاي بوزير بس انك انت ممكن تعمل كش مات. اتعلمت يعني ايه المات المخنوق او الاستيل مات، وعرفت حاجه اسمها التبييت، وتعلمت الحركات بتاعه القطع، وتعلمت خطه نابليون اللي انت ممكن تكسب بيها المبتدئين، وتعلمت ايه اهم الحاجات اللي لازم تكون عاملها في الافتتاح او مرحله الاولى من الدور. في الافتتاح انك انت لازم تسيطر على الوسط، او انك انت لازم تنتشر بالقطعه بتاعتك في اتجاه الوسط عشان يبقى عندك الحريه انك انت تهجم على جناح الوزير او انك انت تهجم على جناح الملك، يبقى عندك تحكم كامل في البورده بتاعتك. ودلوقتي تعالى اقول لك على اهم النصائح اللي ممكن من خلالها تقدر تطور مستواك. اول حاجه هتعمل اكونت على موقع من المواقع تشيس دوت كوم او مي تشيس، هسيب لك الرابط بتاعها تحت في الديسكربشن. هتعمل اكونت عليهم بكل بساطه، وهتبتدي تلعب ماتشات اونلاين على اساس الحاجات اللي انت اتعلمتها في الفيديو ده، وتحاول انك انت تحل الغاز شطرنج كتير، الغاز للمبتدئين. واهم حاجه انك انت ما تحاولش، يعني انت حاول تحل، مش مهم الكميه، المهم انك انت تفكر في كل المواقف وتحاول تجيب الاجابه الصحيحه. ما تقعدش تفكر في المواقف او انك انت عايز تحل اكبر عدد ممكن، لا انت حاول تفكر في الكواليتي بتاعت التمرين، اهم بكتير جدا من كميه الشغل اللي انت تحله. حل ان شاء الله 10 مواقف يوميا، بس 10 مواقف وتحاول تجيب ال 10 صح. بالنسبه لي احسن من انك انت تجيب 100 موقف ويبقى 90 منهم غلط. وبكده ان شاء الله هتقدر تطور مستواك. عيد الفيديو ده كذا مره لو انت ما فهمتوش، ما تنساش تعمل شير للفيديو ده لاصحابك او لاي حد من اصحابك عايز يتعلم شطرنج، وانت اعمل سير للفيديو ده عشان لما تحب ترجع له في اي وقت. ولو انت ما فهمتش حاجه اكتب لي تحت في الكومنتات وممكن اعمل لكم فيديو مخصوص عنها. وما تنساش تعمل اشتراك للقناه، عشان لو انت عملت اشتراك للقناه ان شاء الله هنحاول ننزل كورسات كامله للمبتدئين لتعليم الشطرنج بشكل ممنهج، ونعمل اساسيات مش بس للمبتدئين والليفلز المتقدمه ان شاء الله. فلو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك وفولو، وان شاء الله هتبقى لعيب شطرنج قوي جدا، وبقى عندك الدليل الشامل اللي ممكن يساعدك انك تبتدي تحط رجلك في الشطرنج، وتبتدي انك انت تاخد خطوه جديه فعليا انك انت تبقى لعيب شطرنج قوي او لعيب شطرنج محترف، وتبقى هي دي الانطلاقه او البدايه بتاعتك. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وفولو عشان ما يفوتكش اي جديد. السلام عليكم.